Hello guys، شلونكم؟ طبعا من هسه راح احضر ان شاء الله بغدا باكر. دائما انا اكثر شيء احضر من الليل شنو راح اطبخ باكر، فاتبل الشغلات واكملهن واخليهن بالثلاجة حتى الصبح شنو بس اقعد اطلعهن واخليهن على الطباخ. فالمرة النادرة من الليل تحضر شنو تطبخ غدا. اذا اول مرة تشوفون قناتي حبايبي، اتمنى تزوروني وتنوروني، والفيديوهات ان شاء الله تعجبكم. وشوية بعد راح انشر لكم فيديو مشتريات. ما اعرف اذا وقت متأخر ما انشره، واذا وقت لا يعني زين بعده ما متأخر، يعني بعد وقت راح انشر الفيديو، واذا لا الوقت تأخر، لان انا حسب النت اللي عندي. زين، اذا عندي نت راح انشره، واذا ما عندي نت اخليه غير مرة. Okay، هسه يلا خلوه نضم الجدر بالثلاجة الباكر. احبكم بنات، bye bye. شنو راح تطبخون غدا باكر ان شاء الله؟ كتبوا لي بالتعليقات. يلا بنات، bye bye.